عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين على خير وبخير وفي صحه جيده ان شاء الله. اليوم البنات غادي نصاوبوا السوشي اللي كنحتاجوا فيه المقادير. كنحتاجوا فيه كما كتشوفوا السوريمي، كنحتاجوا هنايا خل الرز، كنحتاجوا هنا الرز هذا من الاحسن يكون هذا، كنحتاجوا هنا ورق النوري، كنحتاجوا لافوكا، كنحتاجوا فروماج، اي نوعيه عندكم ديال الفروماج يمكن لكم تستعملوها. وكنحتاجوا هنايا خيزو مقطع هكا رقيق، والخيار مقطع رقيق. الخيار كنزولوا له القلب ديالو ما كنديروهش. هنا البنات غادي ندوزو كناخذوا واحد شبانه كنديروا فيها الماء، وكناخذوا الرز ديالنا. دابا غادي نخويو الرز كما كتشوفوا هنايا. نديرو الرز اللي غادي يكفينا، غادي نخليوه هكا في الماء واحد شويه حتى كيطلق، حتى داك كيطلق ديك النشا اللي فيه، وعاد غادي نصفيوه ونبقاو ساعه هكا نحركوه. هانتوما كتشوفوا كيطلق داك النشا، ها هي هاد النشا ديالو ما كتبقاش فيه. غادي نبقاو نغسلوه هكا جوج المرات حتى 3 المرات غنغسلوه، ومن بعد عاد غادي نديروه يتسلق. وهانتوما معايا من بعد ما تسلقنا الرز كيتسلق على هاد الشكل هكا. كناخذوا هنايا الكاس كنديروا فيه واحد 2 معالق كبار ديال السكر، سكر سنيده عادي 2 معالق كبار. غادي نزيدو عليهم الخل ديال الرز، وغادي ندوبوه مزيان. كناخذوا الرز ديالنا وكنسقيو به هاد الخل الضروري، نحركو هاد الرز مزيان. ملي كنديروا له داك الخل والسكر كنخلطوه هكا على هاد الشكل مزيان باش يدخلنا فيه داك الرز، باش يدخلنا في الرز داك السكر والخل ديال الرز. كتخلطوا الرز مزيان حتى كيشرب داك الخل كما قلت لكم والسكر، كيشربوا مزيان، كيجي فيه مذاق ديال الحلاوه، يعني كيجي حلو، ماشي كيجي فيه واحد المذاق ديال الحلو يعني ديال السكر مع شويه الملحه اللي درت في الماء انا باش سلقته. وهكا كيجي واجد. دابا الرز ديالنا غادي نخليوه واحد شويه على ما كيشرب داك السكر وديك الخل، وغادي نرجع لكم باش نشوفوا الطريقه ديال السوشي كيفاش غادي نديرو نعمرو داك الورقه ديال الطحالب البحر، كيفاش غادي نديرو نعمروها، كيفاش كنلويوه. وخليكم معايا. كما كتشوفوا الرز ديالنا ها هو داخلينه شرب داك الخل والسكر اللي درنا فيه. كناخذوا واحد السلافه كنديروا فيها الماء بحال هكا، وكناخذوا الرز ديالنا على هذا الشكل. وكنفرقوه على هاد الورقه النوري، كنحطوا ورقه النوري على هاد الشكل هكا كما شفتوني حطيتها، وغادي نطلق هاد
الروز عليها هكا غادي نطلقو مزيان. كنطلقوه على هاد الشكل هكا. كناخدو فرomاج وكنعمرو البلاصه اللي غادي نديرو فيها الفرomاج. على هاد الشكل هكا البنات. وكناخدو السوريمي كناخدو لافوكا كنديرو على هاد الشكل. كناخدو الكروفيت. الكروفيت كيبقى اختياري، اللي بغا يديرو يديرو، اللي ما بغاش بلاش. انا الكروفيت هنا كناخدو وكندير واحد شويه ديال الفورس، كندير معاه بيضه، شويه ديال الفورس كندير معاه بيضه وحده، وكندير شويه د الملحه وشويه د الابزار، وكنصوبهم، كنخلطهم مزيان بوالماس. كنخلطهم مزيان البنات بوالماس. ومن بعد كنخلي العجينه جاريه شويه، ماشي ما كتجيش قاصحه، كتجي جاريه. وكنصوب الكروفيت، كنبدا نديرو في ديك العجينه، وكنهزو كنديرو في الشابلور، وكنبدا نقليه. هنا كي كتشوفوا كنهزو وكنشدو هادو بيدينا هكا، كنطويو ديريكت الطويه الاولى وكنجمعو، كنشدو الزربيه ديالنا هكا، الحصاله ديالنا بحال هكا ديال السوشي، كنجمعو بها هكا على هاد الشكل هكا. وكنوليو عاوتاني نحلو الزربيه ديالنا وكنقلبو باش كنكملو الدوره ديالنا. انا كنغلفها بالسلوفان باش كتجي مزيانه حتى في الخدمه. كما كتشوفوا البنات ها هي تجمعات. غادي ناخدو وغادي نقطعو باش تشوفوا غير التحميره من الداخل كيفاش كتجي. يجي على هذا الشكل هكا. دابا خدينا واحد النوريه وحده اللي هما طاحالي بالبحر، غادي نحطوها عاود هنا، غنديرو يدينا في الماء بحال هذا الشكل، وغادي نهزو الرز ديالنا على هذا الشكل هكا. وغادي نديرو يدينا عاوتاني في الماء، وغادي نبداو نطلقو الرز ديالنا. راه ساهل البنات، غير جربوه وتبعوه بحال الطريقه. وسمحوا لي الا كنت كنقول غير البنات راه ولفت كنقول البنات، داكشي علاش بقيت كنقول غير البنات ولفتها. كنبقى دائما تخرج لي، واخا كان غير نقول ما غنقولش غير البنات، ولكن كتخرج لي هكاك بوحديتها عفويه، كنهضر هكاك كتخرج.
وسمحوا لي اخوتي الا كنت كنقول غير البنات البنات البنات، سمحوا لي بزاف. المهم غادي نولف نقول خوتي خواتاتي حتى في الفيديو هكا باش ما نبقاش نقول غير البنات البنات البنات. المهم انا طلقت الروز كنطلقو على هذا الشكل. غادي ناخذ فروماج عاود ديالنا اللي كان فرماج اللي كان حتى لافاش كيري يمكن لك ديريه ولا كيري ولا اللي كان يمكن لك دهني به هكا، ماشي ضروري يكون شي يعني يكون شي فرماج معين. الفرماج اللي عندك يمكن لك ديري لافاش كيري، يمكن لك ديري كيري، يمكن لك ديري اي حاجه. دابا غادي ناخذو غنديرو السوريمي هكا، وغادي ناخذ هكا واحد شويه ديال الخيار وغادي نديرو هنا، وغادي ناخذ شويه عاود نديرو هنا، وغادي ناخذ شويه ديال الجزر اللي حتى هو قطعته رقيق وغادي نديرو هنا. كوم هادوي كنقطعوهم هكا خضر كيبقاو. وغادي ناخذ لافوكا غادي نديرها هنا، وغادي نلوي كنشدو وكنلوي اللويه الاولى كنجمع عندي مزيان، وعاوتاني كناخذ وكنلوي اللويه الثانيه وكنجمع مزيان. وها هما كيجتمعوا على هذا الشكل. ودابا غادي ناخذوا واحد الشكل واحد اخر اللي غادي يجي فيه الروز من برا. كناخذوا هكا وغادي ناخذوا الرز ديالنا. على هذا الشكل. وغادي نقلبو دابا الزربيه ديالنا، غادي نقلبو النوريه كما كتشوفوا. غناخذوها من هنا ومن هنا وغادي نقلبوها على هذا الشكل هكا. اللي غادي نلويوها غادي يجي الروز من برا، ما غاديش يجي دابا روز من الداخل. وغادي ندهنو هنا النوري على هذا الشكل هكا بالفرماج. وغادي ناخذو السوريمي عاود هنا البنات وخوتي وخواتاتي سمحوا لي. هنايا انا ما لقيتش داك السوريمي طويل، خديت هاد السوريمي هذا ويمكن لكم تقطعوه. هنا خديت كروفيت وغادي ندير لافوكا.
على هاد الشكل هكا، وغادي نقلب. كيجي هكا الروز من برا، ومن بعد هنايا كديري الا بغيتي تزوقيه بالجنجلان البيض ولا الجنجلان الكحل ولا الجنجلان عادي، كديري شويه الجنجلان وكديري فيه هكا، كتحربلي فيه هذا وصافي. ولا كدهنيه من هنا بشويه الفرomاج، يعني كدهنيه بنفس الفرomاج، كدهنيه من هنا من هنا من هنا، وكتلويه على داك الجنجلان حتى هو كيجي زوين. وانا غادي نكمل السوشي ديالي ونرجع معاكم. دوما السوشي ديالنا كيجيو على هذا الشكل من بعد ما قطعتهم. هذا درت له كما كتشوفوا هاد الوريقات ديال البسباس كيجي لذيذ داف. وهذا من بعد كنديرو بحال اللي درت الكروفيت، كندوزو في ديك الطحين اللي صوبت وكندير له الشابلور وكنديرو كيتقلى وكنقطعو كيجي على هذا الشكل هكا. كنتمنى يعجبكم الطبق ديال اليوم، وما تنساوش تابوناو وتبركوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد. وشكرا لكم بزاف ولهلا يخطيكم.